يوم اللي يندق بابك هيك وتفتح الباب تشوف واحد لابس عمامة خضراء ويتبسم بوجهك ويقول لك عرفتني؟ تقول له ريحتك حلوة وعيونك، بس ذكرني. يقول لك صار لك 20 سنة تشتغل على مودي وتقرأ دعاء العهد ودعاء الندبة والزيارة الناحية، وكل يوم بالليل تخلي راسك على المخدة وتبكي علي، أنا حبيبك أبو صالح. بهاي اللحظة إذ هي فدوة لدموعكم. شعرت لعله عشت الموقف. تصوروا سادة الكرام بهاي اللحظة يقول لك انطيني موبايلك أريد أشوف شنو الموجود على الموبايل. ديروا بالكم. إذا يقول لك أريد أدخل لبيتك أشوف ثيابك، أريد أشوف، خذني وياك أريد أتعرف على أصدقائك، خذني وياك أريد أشوفك بالوظيفة شلون تشتغل، خذني وياك أريد أشوف أخلاقك بالشارع شلون، خذني وياك، يقول لك أريد أعيش وياك 24 ساعة، راح أجي اليوم أنا مهديك، ها راح أعيش وياك 24 ساعة يومياتك، اليوم يومياتك راح أعيش وياك من 6 الصبح لثاني يوم 6 الصبح. عندك جرأة تقول له إيه قضي وياي يوم 24 ساعة؟ إذا سمع كلمة نابية طالعة من حلقك، إذا سمع اتصال ويا بنت بعد منتصف الليل مو خطيبتك ولا زوجتك، يقول لك هاي ليش تحكي وياها؟ ليش تلعب على مشاعرها؟ ليش تسوي بيها؟ ليش توعدها بالزواج وانت واعد غيرها 5 بالزواج؟ ليش تكذب على الناس؟ ليش امام الناس بالمسجد تصلي صلاتك ما شاء الله، ليش بالبيت صلاتك هيك بسرعه، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك، تصير تقرا الايات غلط. انت عندك الجرأة تعيش يومية لو يوم واحد مع الامام المهدي 24 ساعه، مع الامام المهدي 24 ساعه. هيك اذا عشنا مهدويين فعلا يظهر احنا الغايبين، مو هو، هو حاضر، احنا الغايبين.